بس على الطريق بيوقع بكمين وبيخسر الحصان والمجوهرات اللي كانوا معه. بيترو بيستغل اسكندر السكران منشان ياخده على تركيا، بس ليديا بتسبه وبتاخد العرباية منه وبتهرب هي واسكندر. دينيس بعد ما اقتنعت انها ما رح تقدر تموت ماريسا طالعت إشاعة بالقصر انه ماريسا نزلت ابنها وتخلصت منه. تفضل. من طول عمري بحب شوربة العدس، كنت أطلب يعملوها كل يوم، بس هلأ ما عاد لي نفسي أكلها. بس لازم تاكل يا مولاي، جبت لك معها خبز كمان. يسلموا. لازم تاكل وتشبع لأنه هالمرة ما بعرف إمتى رح أقدر أجي. لو تعرف قديش تعذبت لأجيت، لأنه دينيس ما عم تخليني بعد لحظة عن عيونها. مين على الباب؟ ايه، ما هي أنا ماريسا، افتحي لي. ماريسا، شو جابك هلأ؟ خلصيني، أنا بعرف مين عندك. مرحبا مولاي السلطان، فهميني شو هذا اللي هون؟ سامحينا، نحن كنا عم نكذب عليكي، كله من ورا دينيس. ايه، ما احكي شو هاد؟ الجنين يلي ببطنك عم يتحرك. بترجاكي سامحيني، دينيس هددتنا وجبرتنا أنا وشوتاف نكذب عليكي. أنا آسفة. اسمعيني، انتي لازم تحكي هالحكي قدام ألتان. هو ما عم بيقدر يصدق أبداً دينيس شو عم تعمل. لازم تحكي له لحتى يقتنع. لا، لو سمحتي بلاها. دينيس كل مرة بتقلب القصة وبيطلع الحق معها وبيصير بدها تنتقم منها. ماشي الحال. مولاي السلطان، نحن بحاجة لمساعدتك. أنت لازم تتدخل مولاي. لا لا لا، أنا ما دخلني، هالشي مستحيل يصير. ما بدي حدا يعرف بالقصر إني عايش. من بعد ما عرفت إنه ابني ميت كل السلطة ما عاد تهمني. بس الشغلة ما لها علاقة بالسلطة. بترجاك تسمع منا يا مولاي، أنت لازم توقف أختك عند حدها. مو عدل هذا اللي عم تعمله فينا، حرام عليها. ما إنه عدل؟ حتى العدل بهاي الفترة ما عاد يهمني بنوب. عفواً يا شب، قلي فيك شي؟ طيب أنت بدك شي مساعدة؟ قلي يا شب. هلأ أنا وين؟ وين؟ أنت بقسطنطينوف. خير، شو صاير معك؟ أنا كمان مو عارفان شو اللي صاير فيني. حاسس بشعور غريب ما بعرفه، أول مرة بحسه. بدك شي مساعدة؟ بجوز كون أنا بدي أشرب مي، بس بتعرفي أنا هلأ لازم إني روح على تركيا بأسرع وقت. على تركيا. إذا بتسمح لي فيني أسألك عن اسمك؟ اسكندر. اسكندر؟ إيه، هاد أنا. شرفنا، وأنا اسمي أولغا. بتعرف يا اسكندر، أنت لازم تشرب كاسة شاي. بظن إذا شربت شي سخن رح تصحصح. إيه، أنت معك حق.
بس أنا هلأ ما معي مصاري بنوب. مو مشكلة أبدا، القصة محلولة لأني أنا ساكنة هون ورح أعزمك هلأ على فنجان شاي. شو رأيك؟ إيه أنا موافق. رح ساعدك، قوم معي. شوي شوي، تمسك فيني منيح. هيك تمام، مشي الحال. خلينا نروح. ومشان هي لا تخاف ما عليها، دخلني. ما حدا رح يقرب على عربايتك. ليكنا وصلنا على البيت. يلا خلينا نفوت. تفضل فوت لجوا. يسلم ايديكي. اسكندر الضيف لحالك، لا تستحي. على فكرة أنت كتير حبابة. خبرني هلأ، ليش ناوي تروح على تركيا؟ إذا بقلك ما بتضحكي علي؟ ليش اضحك؟ لأنه الكل هون عم يضحكوا علي وما حدا عم يصدقني، مفكريني واحد مجنون. لا، شو عم تحكي؟ خبرني شو بدك تقول. أنا بكون ابنه للسلطان سليم، وإجيت لهون مشان دور على حبيبتي. ايه حلو. أنا كنت عايشة بتركيا، بس ما حصل لي الشرف إني أتعرف على السلطان. بس أنا كنت بعرف أخوه المرحوم مصطفى، ابنه اسمه قلي خان. إيه حرام اللي صار بمصطفى. لهلأ بزعل لما أتذكر كيف كانت نهايته. حرام هو مات وحيد هون بروسيا وما حدا عرف السبب. يمكن لأنه كان كبير بالعمر مع أنه أصغر من أبي. بتعرفي لما كنت أنا ولد صغير، وقتها هو ما كان سفيرنا بروسيا وكان يضل كل الوقت بالقصر، وإذا أبي ما بعت حدا ليجيبني كان هو اللي بيقول لهم يجيبوني. كان كتير بيحب يحكي معي ونلعب أنا وياه شطرنج كمان. قولي خان ما كان يحبني ولا يحب يتعامل معي، وكنت تشوفه دائما كيف بيتعامل مع أبوه بعدم حب واحترام. أكيد بيكون ندمان كتير. صح. بتعرف يا اسكندر، أنا مصدقتك. عن جد؟ إيه، يعني أنت ناوي هلأ ترجع لعند أبوك؟ إيه بدي أرجع. طيب ما لقيتها لحبيبتك؟ إيه لقيتها. ما كان بدي ضايقك. تفضل. عفواً سيادتك، بس أنا في عندي أخبار مهمة. اللي شوفي هديك العرباية اللي كان مبلغ السيد بيترو عن اختفائها، تذكرتها؟ أنا عرفت وينها. بتعرف وين لقيتها؟ لقيتها بكوستانتينوف عمارة 52. أول ما لقيتها اعتبرت إنه من واجبي إجي فوراً وخبرك دغري. مثل ما بتعرف هذا البيت هلأ عايش فيه الست اللي بتقرب حضرتك، أولغا سيفيليفنا، وبصراحة خفت يكون إلها علاقة بهي القصة، لهيك اجيت لعند حضرتك لخبرك اللي صار. عذبت حالك على الفاضي. لكان بترجعوا العرباية لأصحابها وبتسكروا ملف القضية، ومرة تانية على هيك شغلة فاضية لبقى تجي لعندي. يلا انصرف. قلت انصرف. تأمر. أقول لك شغلة، لو تعرف قديش أنا حبيت تركيا. كان إحساسي لما كنت هنيك ما بينوصف. بصراحة أنا ما لحقت أتفرج على كل الأماكن يلي حكالي عنها مصطفى، بس بتعرف ما بدي وجع لك راسك. شو رأيك تخليني ضيفك شوية معجنات تازة؟ تفضل. ست أولغا، في شرطي برا. شو؟ أكيد هذا عم يدور علي. لا ولا يهمك، أنت لا تقلق، بكل الأحوال ما حدا بيلاقيك هون.
أيوة. مرحبا أولغا. أهلين وسهلين. أنا جايب مهمة. تفضل قول. اليوم إجا السيد بيترو وقدم بلاغ عن اختفاء العرباية تبعه هون بالمدينة، والعناصر اللي عندي لقوها هون واقفة قدام بيتك. ما فهمت شو المطلوب مني؟ كان بدي أعرف من حضرتك إذا حسيتي على شيء أو شفتي مين اللي كان بالعرباية. لا بدك تعذرني، أنا ما بعرف شي عن هاي العرباية. استني يا أولغا، نعم. أنا لسه ما خلصت. تسمحي لي فوت لجوا؟ لا. إيه طيب، منكمل حديثنا هون. إيه تفضل. اسمعيني يا أولغا، عندك ضيوف؟ أنا آسف، ما قصدي عطلك. باغدان كوزميتش؟ استنى شوي كوزميتش. باغدان طول بالك، خليني فهمك القصة. القصة مو مثل ما أنت مفكر. سامحيني، أنا ما كان قصدي. على شو؟ وقعت بمشكلة من تحت راسي. لا ما تحكي هالحكي، أنت ما دخلك باللي صار. بس في ناس إذا شكت بشي ما بيستنوا يتأكدوا من الحقيقة. مو معقول. متمنية إني أنسى كل شي، ما عاد بدي أتعذب ولا أفكر، بدي بلش حياتي من جديد. هلأ صح أنا ماني فهمان أنت عن شو عم تحكي، بس حسب ما فهمت إنك ما لحقت تشوفي كل المناطق والآثار اللي عنا. وبما إنك كنت كتير حدا منيح معي، شو رأيك إذا بتروحي معي على تركيا؟ شو؟ روح معك؟ شو عم تحكي أنت؟ مو أنت كنتي عم تتمني تبلشي حياتك من جديد؟ هي إجتك الفرصة. صدقيني أنت رح تكوني ضيفة محبوبة كتير عنا بالقصر. أبي رح يفرح كتير بوجودك عنا. شو؟ عن جد؟ إيه شو رأيك؟ لك بتعرف شو؟ أنا موافقة. جد؟ إيه؟ طيب لكان إمتى فينا نمشي؟ إذا بدك فينا نمشي فوراً، ليش ننطر؟ إيه حلو كتير. بس أعطيني شوية وقت لحتى أضب أغراضي. إيه أنا ناطرك. ماريا؟ بدك مني شي ست أولغا؟ نحن مسافرين، ساعديني لضب أغراضي. تكرم عينك. أنا بعرف مين اللي قتله لمحمد. كمل. محمد مخبي كنز جايبه من تركيا بالمطحنة، وهذا أسيب كان عم بيراقبه لحتى ياخد الكنز منه، لهيك قتله. بس قبل ما يموت محمد خبر لك لاديفيا صاحبة المطحنة إنه وصيته ترجع هدول المجوهرات لصاحبهم التركي اللي اسمه اسكندر وريث العرش. أنا أخذت الكيس لحتى أوصل له إياه، وبالطريق في عصابة عملت لي كمين. لمحت واحد بالأرض ونزلت لشوفه، قام طلع فزاعة. ما بعرف كيف قدروا يضحكوا علي، بس سرقوا مني الحصان والمجوهرات. لهيك بدي اياكم تساعدوني لحتى امسك هدول العصابة، وأسيب أنا تركته مربوط بالمطحنة. طيب وشو مشان أولغا ما كنت عندها اليوم؟ شو دخل أولغا بالقصة؟ أنا من زمان ما شفتها. هيك لكان. اترك لي موضوع العصابة علي، وهلا بتمنى تعذرني، عندي شغل، فيك تنصرف. هاي ماشي.
أولغا افتحي الباب. أولغا بترجاكي تفتحي الباب وتسامحيني. أنا تسرعت بالحكم عليكي، لهيك اسمعيني شوي. حكيني أولغا. أهلين سيد باغداد، الست أولغا مو هون. وين راحت؟ من شوي سافرت. لوين سافرت؟ ما بعرف، راحت هي وشاب ما بعرفه. هذا الشاب كان جاي زيارة لعندها، بعدين ضبت أغراضها وراحت. بس ما خبرتني لوين هي مسافرة. مو مشكلة. هي استنى. أولغا لوين رايحة؟ شو صاير معك؟ وشو مناسبة هذا السؤال؟ أنا منيحة وكل شي بحياتي تمام. أنا من اليوم حبلش حياة جديدة. ألف مبروك. بس بدي أعرف لوين رايحة أنت واسكندر هلأ؟ تعرفوا بعضكم؟ أكيد منعرف بعض. أنا رايح على تركيا وأولغا تكرمت علي وقبلت ترافقني لهنيك. هيك لكان. طيب شو مشان حبيبتك أنا؟ ما اتفقنا أنا وياها. ماشي الحال. كان بدي لكم شو؟ خلص ما في داعي. طيب مع السلامة، بالتوفيق بسفرتك. جيب بس لحظة، كأني سمعت فيودور عم يقول إنه اسم حبيبتك أنا. هي أنا بعرفها. اسكندر شوف، اسمعني شوي، شو رأيك نروح لعندها وتحكي أنت وياها؟ طبيعية هالأمور، عطول بتصير هالمشاكل. أنا كنت متزوجة من قبل وبتذكر شو كان يصير خلصنا معي. أولغا، أنا بعرف اختار الأحسن لحياتي. هالموضوع تسكر بالنسبة إلي، وإذا غيرتي رأيك بالروحة معي. صدقني أنا ما كان قصدي ضايقك. لا، أنا ما غيرت رأيي وبدنا نروح على تركيا. كتير منيح، يلا امشي. مرحبا أكسانا، كيفوا الأولاد؟ أهلين فيودور، كيف صار ورجعت بعدين؟ صار لك يوم كامل ما أجيت على البيت، فهمني وين كنت؟ شبك ساكت؟ فيودور جاوبني، أنا عم بحكي معك. رحت لتشوفها صح؟ إيه رحت شفتها. ليش رحت فيودور؟ مو على أساس وعدتني إنك ما عاد تروح لعندها؟ أكسانا شو صار لك؟ عن جد مثل ما بيقولوا لي عنده عادة صعب يبطلها. أنا ما عاد فيني أتحمل هالوضع، خود أغراضك وخود الأولاد كمان. أكسانا طولي بالك، أنا شفتها بالطريق صدفة، رايحة على تركيا مع هداك التركي ورئيس العرش. رايحة مع اسكندر؟ إيه هاد هو. يعني أنت غيران منه؟ من وين بتجيبي هالأفكار؟ كان لازم أعطي اسكندر شغلة، بس ما قدرت حافظ عليها لأنه انسرقت ما عم مني. صدق، يعني كيف اسكندر ترك الضيعة وما أخذ عنا معه؟ لا وراح مع مين؟ مع هديك المجنونة، وهي كمان ما بتستحي على حالها؟ مو شايفته أصغر منها؟ ولا ما بتفرق مع المهم وطي إنه صوتك. انتي شو عم بتخبصي؟ ما في شي بيناتهم. حتى لو ما في لازم خبرها لأنا، رح روح وأحكي معها. استني، لوين رايحة؟ مو ضروري تخبريها بالليل، خلص بكرة. ولا بقى تطلعي
وتغيبي كتير عن البيت. ما بدي تتركي الأولاد لحالهم. ليش صاير شي فيودور؟ ها؟ لا ما في شي، كل شي هلأ تمام. خلصي شغلك وخلينا نفوت ننام ونرتاح. هي في حدا هون؟ بدي أسألك، اليوم دينيس خانم ما أجت لهون بالمرة؟ لا ما اجت لهون. معناها باعتني. وقف استنى، اسمع شوي. أنا في معي كتير مصاري بحياتك كلها ما كنت تحلم تشوف مثلها. لا انا ما فيني اجيبها لهون اذا هي ما بدها تجي. ايه بس أنا ما بدي إياك تجيبها لإلها، في شخص تاني أهم منها بدي إياه يجي لعندي لهون. سامحيني ماريسا، أنا صار لازم أرجع لعند دينيس. خايفة تحس علي إني طولت، هلأ بتبلش تصرخ. روحي لعندها، أنا قررت حاربها لحالي مدام ما حدا واقف معي. ماريسا انتبهي على حالك، قلبي حاسسني إنه هالشي ما رح يمضي على خير. أنتِ بتعرفي إنه دينيس بتقدر تأثر على قلبي. أنا أكيد بعرف، بس مع هيك مالي ناوية أتراجع، يا أنا يا هي. لو سمحتي ماريسا خانم، تفضلي معي، مطلوب مني رافقك. حضرتك لازم تجي معي فوراً. لوين؟ على السجن. توقعت. بترجاكي لا تروحي لهني، أكيد هاد ملعوب جديد. لو سمحتي خايفة ما يخلوكي تطلعي من هونيك. تفضل. بتشكرك لأنك قبلتي تجي لعندي. بدي تسامحيني على كل شي عملته. أنا هلأ حابب خبرك كل شي بعرفه، وبعتقد إنه هذا الشي بيهمني إذا له علاقة بدينيس، وطبعاً إذا هالشي كان له قيمة. أنا عندي معلومات عن قصص كتيرة. بعرف كيف كانت عم تخطط لحتى تقتله لألتان بيك، وكيف كان بدها تسمم حضرتك. بلش لي من عند ألتان. دينيس خانم من طول عمرها بتحب السلطة، وهي بتكرهه لألتان. من أول لحظة عرفت فيها إنه هو رح يصير وريث السلطان، واتفقت معي وجبنا له تين مسموم وحطت له إياه بقلب صحن الفواكه على أمل إنه ياكل منه، بس ما كانت بتعرف إنه ألتان ما بيحب الفواكه. إيه هو ما بياكل فواكه، وهذا الشيء اللي أنقذه. ومن وقتها صار صعب عليها تنهي حياته، لهيك قررت تخليه يضعف مشان تقدر بسهولة تسيطر عليه. بالأول هي أقنعت جولي خان ليقول إنه الولد اللي حضرتك حامل فيه هلأ بيكون ابنه لإله، وجولي خان كان حابب يتسلى وهو عم يشوف ألتان عم يتعذب، ودينيس بهذا الوقت أقنعت ألتان إنه ضروري الزوجة الخائنة تنقتل فوراً، ونفذت مخططها وقت أمرت الدكتورة إيما تسممك وتقنعك إنه السم هو دواء باعت لك يا ألتان بيك. هذا كله بعرفه. ولما ضليت عايشة حاولت تعمل قصة جديدة، أجبرت إيما وشوتاف يقولوا إني نزلت الولد، وهي بتقنع ألتان إني عملت هيك قصداً. المؤامرات والخطط اللي بتعملها ما بتخلص. ما في مشكلة، بالأخير رح توصل قصتها معنا بهالقصر لنهايتها. أنت صعب تقدري تحطي لها حد بالقصر. دينيس خانم هي أكتر شخص خبيث بهذا القصر، وأنا بعرف هالشي من تجربتي معها. مشان هيك هي ناوية تقضي علي. مشان هيك أنا بترجاكي تساعديني، ورح كون مخلص لإلك ونفذ كل شي بتأمريني فيه.
يا ريت تعرف مين في حواليك. قلتان لازم تصحى على حالك، لازم تقبض على دينيس فوراً. أنا سمعت حكيك، بس لأعمل اللي قلتي عليه لازم على القليلة اسمع شو في كلام عند الطرف الثاني. هيك لكان، مو مشكلة، يلا روح اسمعها. أنا بعرف شو رح تكذب عليك. بصراحة الحكي اللي سمعته صدمني، بس ما أخذت قرار لأني حابب أسمع من الطرفين، ولكني إجيت لأسمع شو عندك حكي تقوليه. بتشكرك قلتان على ثقتك الكبيرة فيني، خصوصي بلحظة مثل هاي. أنا هلأ عم يحاولوا يشوهولي سمعتي، بس هذا الشيء ما بيهمني، لأنه مو المهم سمعتي، المهم سمعتك أنت. لما يكون حواليك كل هالكذب والدجل والتزييف، كيف بدك تقدر تكمل؟ بس أنا بدي أطلب منك شغلة واحدة. اليوم لازم تاخد قرار وتفكر منيح مين أكتر حدا بتضره صداقتنا، لأنه هذا الحدا بده يانا نختلف. ما عجبك الحكي اللي سمعته، بس ما بيهمني. فضل تنزعج من حكي هاد على أني اسمح لكم واحد حقير يضلن عم يضحكوا عليك ويستغلوا قلة خبرتك وطيبتك الزايدة يلي لازم تبطلها. أنا متأكدة من شغلة، إنه ماريسا في علاقة بينها وبين عمر، وإلا تفضل أعطيني سبب تاني خليها تدافع عنه بهاي الطريقة. على علاقة مع عمر؟ هالحكي مستحيل. طيب شو رأيك نروح نسأل عن هالموضوع اتنيناتنا؟ تفضلي. العفو يا خانم، بس أمروني خبرك إنه مولاي طالبك لعنده. أمروكي؟ طيب بتقولي له لمولاكي إني رح أجي وقت اللي أنا بدي. بس أنا ما فيني. خبريه. يلا روحي. مولاي بتمنى تسامحني، أنا هلأ لازم خبرك كلمات ماريسا خانم. ليش وينها هلأ؟ الخانم طلبت إنه نحن نخبرك إنه هي بتيجي لعندك وقت اللي هي بدها. هي اللي قالت لك هالحكي؟ إيه هيك قالت. فيك تنصرف. مثل ما خبرتك في علاقة بينها وبين عمر، لهيك بدها اياك طالع لياه من السجن وما تعدمه. بعتذر يا باشا، عمر باشا حاليا بالسجن وعم يستنى عقوبته. شو بتأمرنا حضرتك نعمل معه؟ اتركوني بحالي.
شريف باشا، إذا في عندك أي شيء ضروري ومستعجل فيك تحله مع دينيس خانم. رأيي ورأيها واحد. بتروح هلأ وبتعدم عمر فوراً. بدك أعدمه فوراً؟ أنت ما سمعت الأوامر؟ ألتان باشا متفق معي بهذا الرأي كمان. لا ترجع تسأل مرة تانية وروح نفذ الأوامر. روح ناديلي لآيكول وبعتها على غرفتي. حاضر يا خانم. آيكول بتروحي هلأ لعند ألتان. شوفي، هي فرصتك. لا تتصرفي بطريقة غبية. كوني كتير حنونة عليه وديري بالك تجيبي سيرة قولي خان. روحي وتحركي بسرعة. يا خانم، عمر باشا طالب يشوفك. هي آخر رغبة عنده وهلأ بدهم يعدموه. أنت عن جد عم تحكي؟ اليوم رح ينعدم؟ لا، قل له للباشا ماني فاضية وما بدي اجي. وقفي. في برا الست آيكول. تفضلي. شو هاد اللي شايفته؟ شكله مولاي مزعوج كتير. لازم كون جنبك وقويك، لأنه الحمل يلي عكتافك صعب وتقيل كتير. تعرف قلبي كيف بدق لما أكون جنبك؟ حاسس بدقاته وأنا حاسة بدقات قلبك. خليهم لكن يدقوا سوا. على نغمة واحدة. بتمنى تسامحني يا مولاي، بس الموضوع اللي جيت مشانه له أهمية كبيرة للبلد. بعتذر منك، بس آيكول ما قبلت تجي تشوفك. وما في سبب يخلينا نأجل تنفيذ حكم الإعدام. راح ضل متواجد بوقت التنفيذ احتراما لمقام المنصب يلي كنت بتشغله بحياتك يا عمر. مو مشكلة، ما في داعي تأجله. عشت مثل الكلب، خليني موت وأنا رجال. خلصوني، شو ناطرين؟
شريف باشا، طالبينك فوراً على مجلس الدولة. متأكد من يلي عم تقوله؟ مجلس الدولة بينعقد بالليل؟ ايه يا باشا، هيك هلأ خبروني. ومين يلي دعا إله؟ ألتان باشا؟ لا، ماريسا خانم. ماريسا خانم؟ مو مشكلة، من أجل تنفيذ الحكم لأرجع من المجلس. مثل ما بتأمر سيدي. حتى هي ما زبطت معي. من بعد إذن حاكم الإمبراطورية أنا رح بلش. مكافأة مني على إنقاذ حياة ابني من الموت، الوريث القادم للإمبراطورية العثمانية. أنا رح ألغي أحكام الإعدام بالدولة، ومن هاللحظة ممنوع إعدام أي شخص من الحاشية، لا بقرار من القاضي ولا بأمرنا. وهذا القرار انتم شايفينه هيك صح؟ فيكن تسألوا الصدر الأعظم. ماريسا خانم من صلاحياتها أن تطلب عقد الاجتماعات، وفي قانون خاص بيسمح لها بهذا الشيء. السادة المستشارين هاد كل شي عنا. صار فيكن تمشوا، ونحن رح نتناقش حالياً بالتفاصيل تبع القانون الجديد. شريف باشا، معقول نقبل بهذا الشيء من دون قرار بتخلي المجرمين ياخذوا راحتهم؟ عم تتغير بالدولة. ليش هي اللي عم تسن القوانين؟ مين اللي عطاها الحق هاد؟ حضرتك يا مولاي. حكم الإعدام عم تلغيه. بكرة بتقرر إلغاء عقوبة السجن كمان، وبتأمركم تطالعوا كل المجرمين المحبوسين. هي بتقدر تعمل شو ما بدها، تقدر تأمر من عندها بأي شي بيخطر على بالها وبتعمله. مظبوط هالشي يا مولاي، بس مكتوب بالقانون إنها بتقدر تحكم بنفس المستوى هي وحضرتك، وهذا اللي عملته اليوم. طيب فيك تفهمني يا رشيد باشا ليش حضرتك ما شرحت لي هالحكي من قبل؟ أنا خبرت حضرتك إنه هذا القانون مانو كامل، وحضرتك فيك تلغيه هلا. لا ما فيني، مو مزبوط. اليوم طالع قانون مني وبكرة أرجع ألغيه. الشعب رح يضحك علي، ما حدا بده حاكم كل ساعة برأي. الأحسن أنكم تروحوا تفكروا لي بشوية تعديلات نضيفها على هذا القانون لحتى نقدر نحدد فيها سلطة ماريسا. مثل ما بتأمر يا مولاي. ومن هلأ ورايح رشيد باشا، يا ريت تشرح لي التفاصيل الدقيقة لكل القوانين اللي بتصدر واللي أنا لازم وافق عليها. شوفوا شغلكم. في مجال تفهمني شو اللي عم يصير؟ ليش حضرتك عم تدعمها لماريسا؟ الوحيد اللي رح يستفيد من إلغاء حكم الإعدام هلأ هو عمر، يعني هي ناوية تطلعه من السجن. هذا الشيء أنا ما بعرفه. إذا حضرتك ما بتعرف على شو ناوية، لشو لكن عم تدافع عن القانون يلي بيسمح لها تشارك بالحكم؟ لأنه هذا القانون له معنيين. لا ألتان ولا ماريسا فهمانين أي شيء عن هذا الموضوع.
لكن أنت ليش قلت لماريسا إنه فيك تحكم مثل ألتان؟ أنا أصلاً عملت هالحركة لأنه لما بتعمل فوضى بالقصر هاد لمصلحتنا. بس هي مؤامرة ضد ألتان؟ لا، هي الطريقة الوحيدة مشان نأثر عليه. هو شخص كتير عنيد بس ما في عنده خبرة بالحكم نهائياً. خليه يفهم إنه الموضوع كتير صعب، وهيك رح يرجع يجي لعنا لياخد النصيحة وما يتسرع وياخد قرارات هيك من حاله. هالفكرة ما كانت خاطرة على بالي أبداً. صح، خلي ماريسا تستمتع بالسلطة وتغلط مثل ما بدها لا يعصب ألتان. هاد اللي بدي أوصل له. الشغلة الوحيدة يلي بدها تزعجها هي دينيس خانم. ما رح تتحمل يلي رح يصير. تفضل. طلبتني يا خانم؟ يلا خبرني شو يلي صار وقت تنفيذ الإعدام بعمر. بدي أعرف كل التفاصيل. عمر باشا عايش يا خانم. شو قلت؟